السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله واحد العصير اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت. عندي ليمونه اولا حامضه، عندي كاس ديال الوقت، وعندي 5 المعالق ديال السكر. اول حاجه انا كنشدو ديك الحامضه اولا الليمونه فكنقشروها بحال هكا، يعني في جهه رقيقه. فمن بعد ما كنقشروها كنقشروها نحيدو ديك الجلفه البيضاء، من بعد كنحيدو نقطعوها كطريفات صغار، وكنزولوا لها داك العظم ديالها اللي كيكون الوسط. من بعد هكا كما قلت لكم كنقطعوها، غادي نديروها في الخلاط، وغادي نضيفوا لها السكر، وغادي نضيفوا هذاك القشره ديال الحامضه اولا ديال الليمونه، المهم القشره ديالها. غادي نضيفوا الكاس ديال يوغورت طبيعي بدون سكر. بعد غنضيف واحد شويه ديال الماء، وغادي نطحن كلشي مزيان حتى غيتطحن ليا، ومن بعد عاد غادي نضيف ليه واحد شويه ديال الماء، يعني تقريبا اطرو لا روب اولا 750 مليلتر ديال الماء. صافي من بعد ما طحنا كنصفيوه، ومن بعد ما كنصفيوه فهكا كيكون العصير ديالنا هكا واجد، كيجي لذيذ وزوين في نفس الوقت. كان هذا هو العصير، كنتمنى الاعجاب ديالكم. الا كنبغيوش تكونوا جماعه متابعين ديال القناه، كنقول لكم السلام عليكم، حتى الفيديو اخرين ان شاء الله.